السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من قناة أحمد عبده ضبط زوايا على اليوتيوب. أهلا بكم. حلقة النهاردة مهمة، حلقة قوية عن أسباب صوت طقة أو طقطقة في الملفات. لو أنت حضرتك بتكسر شمال أو يمين وتسمع صوت طقطقة، تعالى النهاردة أقول لك إيه هي الأسباب اللي بتعمل معاك صوت الطقطقة المتكررة في الملفات، واقول لك كمان ازاي نعالجها او ازاي نلحق نوفر على نفسنا ونحافظ ونتجنب الموضوع ده. النهارده هنتكلم عن اسباب صوت الطقطقه المتكرره في المنحنيات او المنعطفات او في الملفات. النهارده بيبقى المشكله عندي هو اسباب اللي بيعمل معايا الصوت ده طبعا العكوس الخارجيه او الكبالن الخارجيه. الكبالن خارجيه او العكوس الخارجيه، وازاي اقول لك تقدر تحافظ عليها قبل ما تبوظ او تعمل، او سبب اتلاف الكبالن الخارجيه او اسباب اتلاف العكوس الخارجيه. يعني لو انت عندك عكوس ازاي تقدر تحافظ عليها وما خليهاش تطقطق معايا وتوصلني للمرحله اللي انا لازم اغير عكوس خارجيه او اغير كبالن خارجيه، ونلحق بسرعه نعملها ونتفادى المشكله دي. او ايه هو الاسباب اللي يخليني العكوس تبوظ بسرعه؟ ليه العكوس بتبوظ بسرعه؟ وليه دايما بسمع صوت الطقطقه وما بلحقش على طول؟ لازم انا اغير عكوس خارجيه او اغير كبالن خارجيه او داخليه. حلقه النهارده ازاي نحافظ على الكلام دوت وازاي اتجنب الكلام ده. فخلينا نقول ايه، لو انت ماشي قبل ما تسمع صوت طقطقه وقبل ما اي حاجه خالص لازم اكشف على الجلود عكوس الخارجيه او الجلود العكوس الداخليه. يعني ادي الخارجيه وادي الداخليه اهي، هبدا ان انا ابص عليها اهو. شايفين ازاي بقى اتجنب ائتلاف العكوس ما تبص معايا؟ ليه العكوس بتبوظ معاه بسرعه او ليه الكبالن بتبوظ معاه بسرعه؟ هقول لك عشان حضرتك انت ما بتكشفش عليها كل فتره. فلذلك وايه هو اللي بيطقطق جوه العكوس؟ هل العكوس ده ينفع يتصلح او ما ينفعش يتصلح؟ او ينفع ايه هو العلاج بتاعه؟ ده اللي احنا هنقوله النهارده. اول ما بحس صوت طقطقه على طول متكرره في الدورانات او في اي منحنيات، على طول اقول عكوس خارجيه او كبالن خارجيه. زي ما حضراتكم شايفين الشبك الداخلي اللي جوه او البلي اللي جوه ده، هو ده اللي بيعمل صوت الطقطقه معايا في الملفات اهو. هبدا اللي انا بس ابين لكم البلي اللي جوه او العكوس اللي جوه ايه هو المشكله بتاعته اهي. زي ما حضراتكم شايفين المنظر اهو قدامنا، زي ما حضراتكم شايفين. بصوا بقى هنا، ده الشبك الداخلي للبلي، شايفين اهو. ده اللي بيعمل معايا الطقطقه او الطقطقه المتكرره في المنحنيات. طب ليه بيعمل معايا الطقطقه دي؟ لان انت حضرتك ما بتعملهاش صيانه. ايه هي الصيانه بتاعتها؟ اللي انت حضرتك تكشف اول باول على الجلود للعكوسات او جلود او الكاوتش الكبالن. هبدا واحنا داخلين على موسم الشتاء في الفتره اللي جايه دي، او اي مطره او اي ميه هتيجي عند العكوس دي تخش جوه او عند الكوبلن ده، هيفرغ كميه الشحم اللي جوه العكوس او جوه الكوبلن، فبالتالي يبقى معرض البلي بتاعي الداخلي ده، البلي اللي حضراتكم شايفينه ده هيبقى من غير شحم. ودايما احنا العكوسات دي او الكبالن دي بتمشي على كميات شحم، لازم تبقى مضغوطه بكميات شحم معينه، ويجي عليها الجلود بتاعتها او الكاوتشه بتاعت الكوبلن دي تبقى مضغوطه من جوه شحم، وبالتالي التروس اللي جوه دي او البلي اللي جوه ده يشتغل على شحم. لازم يشتغل. مجرد ما انا هخش ميه هنا والشحم ده يخلص، هتبدا البلي ده يعمل تآكل ويعمل بوش او فراغ بين البليه والبليه، وبالتالي يبدا يعمل معايا خلل في الشبكه، يحصل خلل في الشبكه الداخليه فتبتدي تطقطق معايا. طب انا عايز اتجنب الكلام ده. اول ما يبدا اكشف على كل فتره معينه، اروح اكشف على الجلود الكبالن او كاوتش الكبالن او كاوتش او جلود العكوس الخارجي والداخلي
بالمنظر ده اهو، الداخلي اهو قصادنا سليم. هاجي الناحيه التانيه، بصوا هنا بقى كاوتشه او الجلود بتاعت الناحيه التانيه سليمه، فدي مفيش اي مشكله فيها اهي سليمه، فبالتالي مش هتعمل معايا صوت الطقطقه. وبالتالي اللي انا الحق الناحيه التانيه بالمنظر ده ان انا اغير الجلود بس. طبعا والجلود بتبقى تمنها تمن بهيظ جدا جدا جدا، ما يجيش 5 او 10% من تمن العكوس او تمن الكوبلين. فممكن يكون عربيتك ايا كان نوعها، فممكن يكون نوع العكوس فيها اغلى بكتير جدا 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 وصعب تلاقيها، لكن الكاوتش سهل اللي انت تلاقيها، وسهل اللي انت او الجلود دي سهل اللي انت تلاقيها، وسهل اللي انت تغيرها بكل سهوله. ولذلك انا بقول لك لازم تيجي قبل كل فتره وانت بتغسل العربيه السياره او بتعمل او رافع بتغير زيت او ايا كان، قول له بص لي على كاوتش الكبالن، لو حاجه كاوتشه مقطوعه ولا حاجه قول لي، او جلود العكوسات الخارجيه والداخليه تلحق تغيرها عشان ما تعملش معاك المشكله اللي هتحصل معاك، وبعد كده الجلده تتقطع، وبعد الجلده او الكاوتش تتقطع بتاعت الكوبلين او بتاع العكوس، وبعد كده يبدا الميه تتسرب للداخل والاتربه تخش للداخل، تبدا تعمل فراغ او بوش او فراغ جوه الشبكه ذات نفسها بتاعت الكوبلين او بتاعت العكوس، فبالتالي تعمل معايا صوت الطقطقه. ولذلك اتجنب الكلام ده كله، وسهل ان انا اغيره دلوقتي بتمن بهيظ احسن ما اغير كبالن او عكوسات خارجيه او داخليه. طبعا عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناه، فعل الجرس، قناه احمد عبده ضبط زوايا على اليوتيوب. اعمل بحث او سيرش على اليوتيوب، اكتب احمد عبده ضبط زوايا هيطلع لك القناه، اشترك في القناه، فعل الجرس ليوصلك كل ما هو جديد. والى اللقاء في فيديوهات قادمه ان شاء الله. ودايما بنعرفك العيب والمشكله قبل ما تروح للفني وتلحق، وبنعيشك معانا حته العيب في العربيه عشان تقدر ان انت تشخص بنفسك وتطلع على الفني يغير لك بسرعه. طبعا اي حد عربيته على كبالن اماميه او على عكوس، طبعا انا بنصحه لو انت بتغسل العربيه او بتغير زيت او بتعمل اي حاجه صيانه، قول للراجل ايا كان بتاع زيت بتاع ظبط زوايا او بتاع ميزان ايا كان بتاع تشحيم بتاع، اقول له بص لي على العكوسات بتاعه جلب العكوسات للعربيه عشان لو في اي حاجه مقطوعه يقول لك عليها، ودي سهل اي حد يكشف عليها. ولو انت تحت منزلك او تحت البيت ونورت بالموبايل او كشاف، تقدر ان انت تجيب الجلود الخارجيه والداخليه وتبص عليها لقيتها سليمه خلاص، لقيت كاوتشه مقطوعه الحق غيرها عشان ما تعملش فراغ في قلب الشبك وتعمل صوت طقطقه المتكرر معاك في الملفات. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع تحياتي قناه احمد عبده ضبط زوايا على اليوتيوب. عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، اعمل اشتراك في القناه، فعل الجرس، خد الفيديو مشاركه، حطه على الجروبات، حطه على صفحتك عشان زي ما حضرتك استفدت فيد غيرك وياخد النصيحه ويلحق بسرعه لو في كاوتش زي كده مقطوعه او في مشكله زي كده يلحقها بسرعه، ويتجنب حته تغيير عكوس كامل او كوبلين كامل، وتوفر له حق كاوتش بس بثمن العكوس او ثمن الكوبلين ما يجيش 5%، بدل ما يقع في مشكله والدنيا ويبدا يسمع صوت الطقطقه ولا قدر الله ممكن يفلت ويسبب في كارثه في السياره. وطبعا زي ما حضراتكم عارفين لو ده فلت وزاد الموضوع عن حده في الطقطقه يبدا الشبك الداخلي ده يفلت والعربيه تقف مكانها. شكرا. مع تحياتي احمد عبده ضبط زوايا على اليوتيوب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، والى اللقاء في فيديوهات قادمه ان شاء الله. مع تحياتي احمد عبده ضبط زوايا.